احنا اتفقنا دلوقتي الدور الثالث قلنا كم طن تبريد؟ 45 طن تبريد. حلو. انا هنشتغل هنا مثلا بس هندسه عشان هنشتغل هنا بس قبل ما نشتغل نطلع بس الحاجه اللي هنشتغل عليها. هنشتغل مانوال الاول. تمام خلاص. يعني هنا كده يورطه كتالوج. انا حتى انا جبته بالصدفه عشان تشوفوا على المكنه بس. ده ايه الكل؟ بسيط جدا. ماشي. الهواء بيخش منين؟ بيخش من تحت. ده مغلق وده برضو ريش بيعدي بس اسرع من تحت لان مفيش مقاومه. يعني هنا ممكن تلاقي مثلا 100 سي اف ام بيخش، ممكن تلاقي 1000. ليه؟ انا سايب ده فاضي. تمام. وده تشيلر. الاستشاري لما طلب على ده، طلب على ده. خلي بالك ده نوع اسمه اللي هو بيسموه له هوريزونتال تشيلر. في اللي هو حرف الفي، يعني ممكن يتعمل كذا شكل. بالظبط. تعالى هنا كده. ده كمبيوتر سيلكشن. هقول لك ازاي بنشتغل عليه ان شاء الله. عايز بس اوريك اشكال بس. هنا كده ده مسقط جانبي للتشيلر. ادي كوندنسر وادي كوندنسر وادي كوندنسر. عرفتوا ازاي كوندنسر؟ عشان فوق الفان فوقيه. مظبوط. اكسيال فان. ده كلها اكسيال فان. تمام. وادي المسقط الافقي. ادي فان 2 3 4 5 6. يبقى كام تشيلر؟ كام كوندنسر؟ 6 كوندنسر. كل كوندنسر عليه فان. واخد بالك؟ وادي الشكل اللي هو الهندسه اللي هو المقطع. يعني ده راسي، يعني اللي هو السايد فيو، وده الجانبي اللي هو اقل يعني من الراس. تمام. ادي حرف الفي اهو. الهواء بيخش من هنا يا باشمهندس. بيخش كده وبيخش كده وبيضرب في الفي من تحت. والميه فين ده؟ وتطلع الفانه تطلع كده كده كده. كل ده طالع فين؟ طالع للروف للامبيانت. تمام. لو انت قست درجه الحراره هنا باي تمبريتشر هتلاقيها طبعا اعلى من هنا. ايه اللي رفعها؟ الكوندنسر كله. لان في اليوم بضغط عالي ودرجه حراره عاليه. خلاص. ده اير كول لحد دلوقتي. ده اير كول. تمام. ده شكل اكبر شويه. يعني ممكن تلاقي مثلا ده 200 طن، ده 250. عرفت ازاي؟ عدد الفان اكبر. ده هقول لك بعد كده ليه حسابات ازاي. تمام. طيب ده اكبر.